درسنا اليوم أيها الأصدقاء نقرة مزدوجة تختفي أوراق العمل، ونقرة على اليمين الماوس تظهر أوراق العمل. فإذا نحن اليوم سوف نتعلم كيف نتحكم بميزات وخصائص ورقة العمل. هذه الورقة اسمها شيت 1، لها برمجة هنا. هذه البرمجة متعددة. نحن أخذنا في الدرس الماضي برمجة تشينج، عند تغييرات في مجال معين وفي شرط معين يتم التسجيل في سجل التغييرات الموجود في ورقة أخرى. أما اليوم سوف نستخدم قبل أو بعد النقل المزدوج وبعد النقل في زر اليمين للماوس. فإذا نحن سوف نطلب النقر بعد المزدوج. ماذا سوف يفعل؟ سوف يخفي Active Windows سوف يخفي أوراق العمل، وعندما ننقر بعد النقر يمين بزر الماوس فوق إحدى الخلايا سوف يظهر أوراق العمل. نحن يمكن أن نغير هذه البرمجات لعدة احتمالات ولعدة برمجيات. فإذا نحن اليوم نلاحظ ورقة العمل عندما ننقل مزدوجة، نلاحظ أننا دخلنا في الخلية وقبل الكتابة، لكن هنا تم إخفاء الأوراق. وعندما ننقل عند النقل تظهر لنا القائمة المختصرة للأمور الخاصة بالإكسل، لكن تم ظهور أوراق العمل أو الورقة. نحن ليس لدينا إلا ورقة واحدة. فإذا لكي يكون الموضوع، فإذا أوراق العمل نحن واقفين في 4 لا تنفذ. في 1 عندما يتم النقل تختفي كل أوراق العمل، عندما يتم النقل إلى اليمين تظهر أوراق. فإذا درسنا اليوم أيها الأصدقاء كان مفيدا جدا لكي ندخل ونتحكم بالخصائص الموجودة في كل ورقة عمل عندما ننقر يمين أو ننقر يسار، أو عندما نغير في خلية معينة. أرجو أن تستفيدوا من هذه المعلومات. نلتقي غدا. معكم مبرمج جورج يوسف أسمر.